الكرة المغربية تحمل هذا الاسم لأنه كان هناك وقت كانت فيه الكرات في ريو دي جانيرو وتسمى على اسم البلدان، لذلك اعتقدت أن الكرة هنا في فيلا كينيدي تحتاج أيضا إلى تسمية بلد ما، لذلك لا شيء أفضل من المغرب، لأن الشارع الرئيسي هنا في فيلا كينيدي يسمى شارع المغرب، هذا الشارع الذي نجلس فيه هنا الآن. المغرب لعب بشكل جيد، لكننا أيضا سعداء لأنه أول فريق أفريقي يصل إلى هذا الحد، إلى نصف النهائي لم يتوقعها أحد. لقد وصلوا إلى الدور النصف النهائي وأظهروا أنهم يمتلكون ما يلزم، وفي عام 2026 أعتقد أنهم سيعودون مرة أخرى أقوى للعب الدور النصف النهائي وحتى النهائي.